السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية كده وقبل أي حاجة يا صاحبي انزل اشترك في القناة على طول يا زميلي وفعل الجرس. اللايك الجميل بتاعك النهاردة جايب لك كل تفاصيل تحديث الخميس يا أخويا. يعني نتوقع الباكات اللعبة المتوقع نزولها اللي تألقت الأحداث. فاللايك الجميل بتاعك ويلا نخش منها يا صاحبي طبعا الأحداث اللي قدامك. يعني عندك الحدث بتاع الفتحة المجانية يا صاحبي اللي هو كان نزل الدوري التركي هينتهي، وهينزل معانا حدث باكانو. والحدث اللي جنبه يا جدعان بتاع الكوينز برضه هينتهي معانا، وهينزل بقانا حدث جديد لكوينز جديد. فطبعا يا جدعان دي كانت الاحداث، تعالى كده نتوقع مع بعض الباك. ودي يا صاحبي ابرز اللعيبه اللي اتالقت. يعني عندك الحارس اللي انت شايفه قدامك ده يا صاحبي 92 هينزل 95، اتالق جدا يا جدعان متوقع انه ينزل. بعد كده عندك سولر اللي هو سي ام، لكن نازل نسخه ار بي طبعا لعيبه نادره 96 يا صاحبي زي ما انت شايف قدامك. بعد كده عندك جوريسكا، يعني جوريسكا ممتاز جدا يا جدعان معروف بالبساط، نزل سي دي ام هتبقى نسخه جباره يا جدعان، وممكن يلعب معاك سي ام برضه. بعد كده عندك دوجلاس لويس، يعني دوجلاس لويس ده يا جدعان جبار جدا يا جدعان، طاقات دفاعيه ممتازه، هو سي دي ام نازل سي ام، طبعا هيفيدك في نقل الكوره بساط من تحت كده وطاقاته الدفاعيه عاليه يا جدعان. بعد كده عندك برونو فرنانديز اتألق برضه يا جدعان، متوقع ينزل كارت 97 يا صاحبي، يعني اتألق جدا يا جدعان برونو متوقع انه ينزل بشده. بعد كده عندك كافارا اللي كان متوقع انه ينزل الاسبوع اللي فات، ولكن يا صاحبي متوقع انه ينزل له كارت الاسبوع ده 98 زي ما انت شايف قدامك. يعني هو كان متوقع ينزل الاسبوع اللي فات ولكن ما نزلش، ونفس الحكايه متوقع ينزل الاسبوع ده وان شاء الله ينزل. بعد كده عندك جريزمان يا صاحبي كارت 96، يعني طبعا جريزمان كارت جامد جدا يا صاحبي، يلعب معاك اس اس صانع لعب، هتحطه مهاجم زي ما هو نازل، هيبقى معاك طبعا 99 في التشكيله، هو نازل بنسخه سي اف. كارت ممتاز جدا يا جدعان جريزمان، ومظلوم على فكره في اللعبه محدش مهتم بيه قوي. بعد كده عندك المو يا صاحبي محمد صلاح يا زميلي، طبعا اتألق يا جدعان وسجل هدفيا، متوقع انه ينزل له نسخه جامده. طبعا يا جدعان يعني محمد صلاح غني عن التعريف، هينزل له نسخه 99 يا صاحبي زي ما انت شايف قدامك، او ممكن يبقى 100. يعني اتألق يا جدعان ومتوقع انه ينزل بشده لانه سجل هدفين وهو اللي فوز فرقته يعتبر. ده يا صاحب الباك زي ما انت شايف قدامك، يعني باك كويس يا جدعان في لعبه جامده جدا. يعني لما نيجي نبص كده على الباك يعني من ابرز اللعبه اللي فيه، يعني اللي هي هتقدر تلعب معاك اساسيه وتستفيد بيها يا صاحبي. عندك اللي هو الكارت بتاع محمد صلاح، يعني كارت جبار يا جدعان 99، ممكن تحطه مهاجم لو بتلعب على المرتدات، هتستفيد بيه يا صاحبي محمد صلاح، يعني كارت جامد جدا ومتوقع باذن الله انه ينزل. بعد كده عندك جريزمان، يعني جريزمان ده يا صاحبي مهمل، ما حدش بيتكلم عنه خالص يا صاحبي، مع انه كارت ممكن لا يلعب معاك مهاجم زي ما هو نازل، او يلعب معاك اس اس، او يلعب معاك صانع لعب، كارت ممتاز جدا يا جدعان وجوكر. بعد كده عندك كافارا، يعني كافارا ده يا جدعان يعني والله اتمناه انه ينزل، يعني كارت جامد جدا، طبعا كنا متوقعين انه ينزل الاسبوع اللي فات ولكن ما نزلش، ولكن يا صاحبي متوقع بشده ننزل معانا الاسبوع ده. عندك بعد كده برونو، يعني هيبقى كارت جامد جدا يا جدعان من برونو، طبعا كورته قليله جدا في اللعبه يا جدعان، ولكن هو لاعب جامد جدا سي ام من صانع لعب ومعاك يلعب ممتاز يا صاحبي. فان شاء الله يا صاحبي يكون كارت كويس منه وتقدر تستفيد بيه في سواء في السي ام او في صناعه اللعب. عندنا بعد كده يا صاحبي دوجلاس لويس، يعني هو كارت ممتاز جدا للاعب، طبعا اللي احنا نعرفه ان هو بيلعب سي دي ام، ولكن الكارت اللي نزله ده نازل له كارت يا صاحبي سي ام، فكارت ممتاز جدا يا صاحبي في البساط وطاقته الدفاعيه عاليه. عندنا بعد كده يا جدعان اللاعب العظيم جوريسكا يا جدعان، نزل بنسخه جباره في السي دي ام، طبعا هو معروف ان هو سي ام، هتاخد منه بقى يا صاحبي بساط وطاقته الدفاعيه عاليه وجباره يا صاحبي. وده يا زميلي الباك زي ما انت شايف قدامك، يعني اكتب لي كده يا صاحبي لو نزل الباك ده انت تتمنى مين، محتاج مين فيه، او تتمنى مين يطلع لك. فبس كده يا جدعان دي كانت مجرد توقعات يا صاحبي، حاولت ان انا اجيب لك يا صاحبي كل اللعيبه اللي اتألقت، يعني اللعيبه اللي انا جبتها لك دي يا صاحبي هي اللعيبه اللي اتألقت يا صاحبي طول الاسبوع، هي اللعيبه اللي فرقت مع الفرق بتاعتها، اللعيبه اللي صنعت الفارق يا صاحبي. فطبعا يا صاحبي ده كان توقعي انا، ودي كانت اجتهاداتي انا يا صاحبي. فاكتب لي كده توقعك في الكومنتات، ولو نزل الباك ده انت تتمنى منه مين. فبس كده يا صاحبي ده كان الفيديو بتاعنا النهارده بكل بساطه، يعني حاولت ان انا يا صاحبي اجمع لك كل الالعاب المتوقع نزولها، ولكن يهمني برضو رايك يا صاحبي اكتبوا له في الكومنتات. فبس كده يا جدعان ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم يا صاحبي، لايك واشتراك، ولو حاسس ان القناه ممكن تفيد غيرك يا صاحبي شيرها له، واشوفك في فيديوهات تانية كتير يا زميلي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.